خلونا قبل ما نبتدي الفيديو نعمل لايك لتعمل فائدة وليوصل لأكبر عدد ممكن، وشكرا للمتابعين. الدرس السابع: الأمر الرابع عشر من أوامر الرسم الخاصة بقائمة درو، وهو الأمر هاتش واختصاره H. يستخدم هذا الأمر لتهشير مساحة مغلقة. نضغط على الزر هاتش من شريط الأزرار درو. تظهر نافذة الحوار Hatch and Gradient، وهي عمليات التهشير والتظليل. عمليات التهشير: نختار الصفحة هاتش. أولاً القسم Type and Pattern، يمكن من خلاله اختيار شكل التهشير. من القسم Swatch نضغط على زر المعاينة الخاص به. تظهر لدينا نافذة Hatch Pattern Palette فيها 4 صفحات رئيسية، تحتوي كل صفحة مجموعة من أشكال التهشير. نختار أحد أشكال التهشير ونضغط على زر أوكي، فيتم إظهار شكل التهشير ضمن زر المعاينة. ويمكن اختيار التهشير أيضا من القسم Pattern والزر المجاور له. ثانيا القسم Angle and Scale، وفيه قسمين. القسم Angle يمكننا من خلاله تحديد زاوية انحراف التهشير عن شكلها الأصلي، ويمكننا اختيار الزاوية إما بالضغط على السهم الخاص بها واختيار الزاوية، أو كتابة الزاوية في المستطيل. القسم Scale يمكننا من خلاله التحكم بالتباعد بين الخطوط الخاصة بشكل التهشير، ويمكن اختيار القيمة إما بالضغط على السهم الخاص بها واختيار القيمة، أو كتابة القيمة في المستطيل. ثانياً القسم Boundaries Add Peak Points. عندما نضغط Add Peak Points تظهر شاشة الرسم. ننقر بالماوس داخل المنطقة أو المناطق المغلقة المراد تهشيرها. يتغير شكل الإطارات إلى إطارات منقطة. نضغط على الزر Enter فنعود إلى نافذة الحوار الخاصة بالتهشير. نضغط على الزر Preview لمعاينة التهشير. نضغط على الزر Escape فنعود إلى نافذة الحوار الخاصة بالتهشير مرة أخرى. يمكننا التعديل على نوع التهشير أو الزاوية أو المقياس أو إضافة مناطق مغلقة أخرى. نعاين التهشير مرة أخرى، ثم نعود إلى نافذة التهشير. إذا كان مناسباً نضغط على الزر أوكي. Add Select Objects. نستخدم هذا الخيار لتحديد المناطق المغلقة المراد تهشيرها، بتحديد الأضلاع التي تحصر هذه المناطق. ثالثاً القسم Options. لدينا الخيار Associative. عند تفعيل هذا الخيار
يتحرك التهشير مع تحريك حدود الجسم الموجودة على محيطه. نضغط على الزر أوكي ونختار جسم مهشر مسبقا. تظهر لدينا 4 نقاط زرقاء في الزوايا الخاصة بالجسم المختار. نختار إحدى هذه النقاط ونقوم بإزاحتها. نلاحظ تغيير التهشير وملائمته للشكل الجديد. في حال عدم تفعيل الخيار Associative فإن التهشير لن يتحرك مع حدود الشكل. الزر Inherit Properties عندما يكون لدينا شكلين مختلفين بالتهشير سواء بنوع التهشير أو بالمقاييس، فيمكننا نسخ مواصفات تهشير أحدهما إلى تهشير الآخر. هنا لدينا شكلين مختلفين بنوع التهشير، وهنا لدينا شكلين مختلفين بمقاييس التهشير. إذا أردنا نسخ مواصفات تهشير الدائرة إلى تهشير المستطيل، نكتب في شريط الأوامر HE، وهو اختصار للأمر Hatch Edit، أي تعديل التهشير، ثم نضغط على زر Enter، وهو أمر يتيح لنا تعديل مواصفات التهشير. نحدد تهشير الدائرة، أي التهشير المراد تغييره، فتظهر نافذة الحوار الخاصة بالتهشير وتظهر فيها خصائص تهشير الدائرة. نضغط على الزر Inherit Properties. نحدد التهشير المراد نسخ مواصفاته، أي تهشير المستطيل، فتظهر نافذة الحوار الخاصة بالتهشير وتظهر فيها خصائص تهشير المستطيل. نضغط على الزر أوكي، فتصبح مواصفات تهشير الدائرة نفس مواصفات تهشير المستطيل. رابعاً، القسم A-Lens. نضغط على السهم الموجود في الزاوية اليمينية السفلية من نافذة التهشير، فيظهر القسم A-Lens، وفيه خيارات تتيح عمليات التهشير الخاصة بالحدود الخارجية للأشكال المختارة. نلاحظ وجود 3 خيارات، وهي 1 Normal، 2 Outer، 3 Ignore. وقد تم تفعيل الخيار Normal. لدينا هنا مربع في داخله مضلع، وفي داخل المضلع يوجد دائرة. ننفذ الأمر Hatch، تظهر نافذة الحوار. نضغط الزر Peak Points، ننقر داخل المربع خارج المضلع. نضغط على الزر Enter، نضغط على الزر Preview. نلاحظ أن عملية التهشير قد شملت الدائرة الداخلية، علما أنه لم يتم اختيارها. نعود إلى نافذة الحوار، نفعل الخيار Outer، نضغط على الزر Preview. نلاحظ أن عملية التهشير هي العملية الصحيحة التي تم اختيارها مسبقا. نعود إلى نافذة الحوار، نفعل الخيار Ignore. نلاحظ أن عملية التهشير قد شملت المضلع بأكمله، وقد تم تجاهل جميع الحدود الداخلية للرسم المختار. عمليات التظليل. نختار الصفحة Gradient. يتم تظليل الأشكال بناء على الألوان الموجودة أمامنا، وذلك إما بلون واحد بتفعيل الخيار One Color، أو بلونين بتفعيل الخيار Two Color. أما الخياران Center و Angle فيحددان مكان البدء بالتظليل وزاويته. نتمنى أن يكون الفيديو قد حقق الفائدة المطلوبة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، وشكرا.